1000 درهم الفوق. لا، سمعنا سي عثمان، كيبدا ب 7000 درهم دابا في المغرب كيبدا. دابا؟ اه، 7000 درهم. زاد زاد. اه، لكن بغينا تبارك الله، تبارك الله، 7000 درهم، انا ضربت لتحت en plus. شوف، يعني هذه مط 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 الكرامه. لا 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 لا، ماشي موت الكرامه، خاصنا نحسبوا كيف حسبنا مع الشوفور في ايطاليا، بغينا نحسبوا. لا بلاتي، الاستاذ ديالي، حنايا دابا هذاك le chauffeur نتاع ايطاليا راه كيتعلق بالعيش في ايطاليا، 240 ساعة في ايطاليا، d'accord؟ انا نتحداك تلقى لي استاذ في المغرب كيخدم 240 ساعه. ولكن ال salaire مختلف السي عثمان. من طبيعة الحال، راه الاستاذ الا خدم في المغرب جوج، شوف شوف، راه الا خدم جوج الخدايم وهو في البدايه، الا زاد السوايع وخدم 240 ساعه، راه غادي يجيب 1500، 1700 درهم. السؤال اللي خاصو تطرح اخي عثمان هو الاستاذ اللي عنده les diplômes ديالو، التكوين ديالو. عنده concours، الاخ ديالي كيدوز concours. اه، خليني نكمل لك باش نقدروا نتفاهموا. خاصني نعرف شحال كيخدم بالساعة مقارنة مع شوفور اللي كل احتراماتي ليه، مثلا في المغرب ولا في ايطاليا ولا الا حسبنا. في l'éducation nationale شحال كيخدموا السوايع الاستاذة نرجس في المغرب في l'éducation nationale؟ صراحة ما عارفاش في ال public شحال كيخدموا. نعطيك اختي نرجس، نعطيك. تفضل. ديري خمسة السوايع في 26. خمسة السوايع في 26، 5 fois 26. شحال جابتها الاخت نرجس؟ ما عنديش انا calculatrice، حتى التليفون ما عنديش فيه ديك l'application calculatrice الا donc تقدر. 5 fois 26، بلاتي بلاتي، 5 fois 26، 135 ساعه، non، 135 heures، 135، 135 ساعة هكا من الراس وصافي، يعني calcul mental. اللي عنده الاخوان قال لك 130، الاخوان اللي عندهم. 130، 130 ساعه، 130 ساعه، واه. غنقسموا 7000 درهم على 130، الاخوان قسموا. قسموا الاخوان، قسموا. 7000، صبر صبر، انا نحسب عندي النيت. 7000، 7000 dirhams divisé par 135، hein. Par 130، 130. عرفتي شحال كتجي عثمان؟ كتجي 53 درهم. استاذ المهنة الشريفة الذي يبني الوطن ويبني ابناء الوطن، باش ما يمشيوش لينا لسبته وباش ما يشوهوش الصورة ديال المغرب وباش يعطيونا اطر عليا. الاخ وباش الاخ الاخ الاخ، شوف، بقى لي في الموضوع وما تدخلش العاطفه، الله يرحم الوالدين، الجانب العاطفي خليه، يعني البكاء. لا لا. شوف شوف، هذيك يعني الموسيقى نتاع الافلام التركية نخليوها، نهضروا في الموضوع. يعني هنا شحال كيجيب؟ 53 درهم للساعه. ما تحسش مني وصافي، شوف. لا، ما عنديش احساس انايا. انا كنهضر عادي. شوف شوف شوف، الاخ، انا ما عنديش مع الجانب العاطفي، انا العاطفة راه رميتها هذه شحال، انا كنهضر في انا الواقع. اكثر منك، انا اكثر منك سي عثمان، أنا أكثر منك. مزيان الاستاذ ديالي. المهم، المهام ديال الاستاذ باش نعطيك انا، راه عادي، الاستاذ هو اللي كيبني 53 درهم. الوطن، شكون كيبني؟ لا لا، الدكتور خدام ب 53 درهم للساعه. 53 درهم للساعه. مزيان الاخ ديالي، شحال سميك في المغرب؟ السميك يمكن 3200. شحال كيشد ديال السميكات الاستاذ في المغرب؟ نعم؟ شحال كيشد السميكات ديال المغرب الاستاذ في المغرب؟ Qu'est-ce que ça veut dire سميكات؟ السميك، شحال ديال السميكات؟ Combien de fois le SMIC؟ Il touche combien de fois le SMIC في المغرب الاستاذ؟ 3000، 6000، قول deux fois. جوج المرات والزنطيط. يعني هذا الاستاذ هذا معاطينو القيمة par rapport الناس اللي ما قراوش. Déjà بالنسبة للدبلوم راه ال salaire ديالو double في المغرب، on est d'accord؟ ماشي d'accord لان الواحد اللي ما قراش، اسمع الاستاذ، يعني واحد اللي ما قراش مع واحد اللي قرا راه الاجرة ديالو دوبلات déjà، متفقين عليها؟ انا ما غاديش نحمل المسؤولية اللي ما قراش، السميك عندنا طايح. الاخ. خلينا نتجاوبوا معاك باش الاخ. يكون النقاش الاخ. بيننا. الاخ. Oui. هل الاستاذ كيتوشي جوج د المرات le SMIC، نعم ام لا؟ نعم. اذن هنايا الدولة كتقيم القراية ديال المغاربه. لا، باش ربطتيها سي عثمان؟ اذن الاستاذ واحد اللي ما قراش كيتوشي 3200 درهم. فراسك عندنا في المغرب، ونرجس تاكد لي كلامي، اصبر، ان هذاك السميك يقدر يشدو ماستر، يقدر يشدو اجازه، يقدر يشدو بكالوريا. دابا علاش كتهضر لي؟ على الاساتذة ولا كتهضر لي على شي حاجة اخرى؟ لا، كنقول لك هذاك le SMIC اللي انت بغيتي تاخذ به. الاخ، انت بغيتي تراوغني. نبقاو في الاستاذ اللي انت كتقول راه ما كيتقيمش في المغرب. الاستاذ كيخدم 53 درهم للساعه. الدكتورينو، الدكتورينو. واش هذا دل ولا شنو؟ الدكتورينو. اشنو غادي نسميو هذا؟ شوف، في فرنسا العامل كيخدم 165 heures، واقيلا 165 ساعه. العامل خدام كيخدم 165 ساعه. في المغرب كيخدم 130 ساعة الاستاذ، يعني كيخدم 30 ساعة اقل من العامل ديال فرنسا في الدولة الفرنسيه. لا، شوف، فاش كتهضر معايا مع عامل 8 سوايع ماشي هي مهمة الاستاذ. 7 السوايع هنايا. شوف شوف، هنايا في فرنسا كيخدم 7 السوايع، 135 heures. استاذ فرنسا كيخدم 8 سوايع؟ كيفاش الاستاذ؟ لا، ça dépend، ça dépend الاستاذ. ايوا قارني استاذ، ما تقارنيش موظف. كاينين. مهمة تربويه، مهمة تربوية ماشي هو عامل. 167 heures، 167 heures، واخا. المهم الاستاذ، دابا حنايا كنهضروا على المغرب، OK؟ انا كنقول لك بان ما الاستاذ في المغرب الدولة كتقيم الخدمة ديالو لان ما كتعطي ليه جوج د المرات le SMIC ديال المغرب. واش متفقين عليها ولا لا؟ لا، ما متفقينش. يعني ما كيتخلصش deux fois السميك، كذوب. Non، ماشي هكا. الاستاذ ديالي، كيفاش ماشي هكا؟ واش كيتخلص deux fois لا بلاتي، واش كيتخلص deux fois le SMIC؟ deux fois virgule، deux fois virgule. deux fois virgule. هل كيتخلص deux fois virgule le SMIC، نعم ام لا؟ نعم. نعم. اذا انت ملي كتخلص موظف deux fois le SMIC، واش كتقيمو ولا لا؟ لا. يعني pour toi الدولة اللي كتخلص deux fois الموظف، انت ما كانش التقييم هنايا. deux fois ديالاش؟ deux fois le SMIC نتاع المغرب، le SMIC ديال المغاربه. السميك عندنا طايحة السي عثمان، الا شوف، كنت تقيم. طايح والله هابط الاستاذ ديالي. يعني ماشي انا اللي كنقرر، راه التقرير ديال le SMIC في المغرب هو هذاك، راه اللي كاين هو هذاك. راه حنا لا، ماشي دابا كنديروا كنهضر دابا في المحاسبة عثمان، خلينا نجاوبوا، خلينا نجاوبوا. الاستاذ. حنا ما كنديروش لك انت المراقبة دابا ولا كنحاسبوك انت ولا، حنا كنحاسبوا واحد الدوله، واحد الحكومة اللي مدايره هاد السميك ديال 3200. انت الا كنتي غادي تربط ليا هاد الشيء ب deux fois الراتب ديال الاستاذ deux fois le SMIC، انا كنقول لك الا بغيت نقيمه فعلا خاصني نجي نحسب ال salaire ديال الاستاذ في الساعه، خاص مثلا يكون 53 درهم. يساوي 53 درهم. بالنسبة لك انت مزيان؟ الا كنتي مزيان انا ننزل في حالتي. كيفاش واش مزيان؟ مزيان 53 درهم في الساعه. على من كنهضروا دابا؟ اش من دولة اللي كنهضروا عليها؟ المغرب، المغرب، كنهضروا على المغرب. كنهضروا على المملكة المغربيه، ياك؟ اللي فيها le SMIC 3200 درهم، ياك؟ ها؟ اللي فيها السميك، اللي المغرب اللي عنده السميك. 3200، 3200. 3200 يعني. انت كتهضر لي على استاذ اللي كيتوشي 7000 درهم. اه. مطمط ديال المزيان.